لو عزت يوم فلوس تتدبر بدين، لو عزت يوم فلوس تتدبر بدين، بس من تعوز اخوان تتقرض منين. لو عزت يوم فلوس تتدبر بدين، بس من تعوز اخوان تتقرض منين. او يتعوض المبيوق ماله وحلاله، بس اللي يبوق الموت شنحط بداله. ورايت له صاحب زين وبصحبته اعجاز، رايت له صاحب زين وبصحبته اعجاز، كون من موت يموت مو يمشي جناز. والامثال تضرب ولا تقاس، استنقر ربعك زين وتخير خيار، صير انت مثل الموت ما ياخذ العار. استنقر ربعك زين اجلكم الله وتخير خيار، صير انت مثل الموت ما ياخذ العار. ومن قالوا التهواه رافق له ثاني، من قالوا التهواه رافق له ثاني، تقدم عقام يسيل حتى من ذاني.